مساكم الله بالخير يا جماعة. بعد اليوم الطويل والمتعب هذا قررت اني اروح الى عصير تايم. طبعا اول ما دخلت المطعم يا جماعة، المطعم عبارة عن المكان اصلا نفسه عبارة عن ثلاث مطاعم، اللي هو بابا كنافة وعصير تايم وبرجرات. برجرات كانوا شالينه من القائمة، ما ادري بصراحة على اي اساس، كان مفتوح عندنا قبل. واخذ عصيرين وبانكيك. بعد ما رجعت البيت وجيت اجربهم، اكتشفت ان صاحب المطعم نسي يحط لي البيب، اللي هو المصاص اللي يشربون منه. قلت خلاص مو مشكله، باخذ السكين وبفتحها بنفسي وبشرب من فوق. خذيت اول لقمه، ابلع يا مدير، اخ وايد لذيذ. خذيت ثاني لقمه، اخذت عصير عوار قلب وشربته، لذيذ وايد كان، انصحكم تجربونه.